تعرف ايه هو مصطلح الاربن ليجند او الخرافات المعاصرة؟ شكلك ما تعرفش. وعلشان كده انا جاي النهاردة احكي لك عنه، وكمان عن مثل من امثلته. الخرافة المعاصرة هي الخرافات اللي حصلت في العصر الحديث، وناس كتير حوالينا شافتها بعينيها، مش مجرد خرافة من زمن بعيد مذكورة في كتاب او منقوشة على حيطة. النهاردة هنتكلم عن واحدة من أغرب الأربن ليجند اللي حصلت في عالم الألعاب، وهي لعبة بوليبيوس. ندوس بقى على لايك وشير وسبسكرايب. معاك منتصر من جيمز أرك، وتعالى أما أحكي لك القصة الغريبة دي. سنة 1981 في أحد صالات الألعاب في مدينة بورتلاند في ولاية أوريغون ظهرت لعبة أركيد من العدم اسمها بلوبيوس. واللعبة دي كانت لغز غريب ومريب لكل الناس، لأنها كانت من غير أي لوجو واضح، مجرد اسم اللعبة مكتوب باللون الأخضر، ومن غير أي ذكر للمطورين أو حتى الناشرين بتوع اللعبة. بس ده ما يمنعش إن الناس قررت تجرب اللعبة الجديدة اللي ملهاش صاحب دي، علشان تحصل سلسلة من الأحداث الغريبة. تخيل يا صديقي إن كل اللي لعب اللعبة ظهر عليه أعراض غريبة جدا، زي الصداع قوي جدا ودوخة غريبة وهلوسات بصرية. ومش بس كده، ده في ناس كمان حست برغبة قهرية في اللعب، يعني بتلعب غصب عنها، وفي ناس تانية جالها انعدام الإحساس بالوقت. الموضوع كان غريب جدا جدا، لدرجة ان في ناس قالت انها كانت بتشوف ومضات لرسائل مخفية جوه اللعبة وهم بيلعبوا. بس مش هو ده العجيب، تعال احكي لك الاغرب. الفقرة دي هخليها تحت اسم مان ان بلاك، وده مش الفيلم، ده اغرب من الفيلم نفسه، لان كانت دي واقعة حقيقية حصلت. كانت مجموعة من الرجال اللي بيكونوا لابسين بدل سودا وينزلوا كل يوم يجمعوا داتا من قلب المكنة بتاعت اللعبة، ويعملوا تحليل لسلوك كل شخص لعب اللعبة دي. ومن هنا شكت الناس انها تجربة حكومية للمايند كنترول، اللي هو مسح العقول عن طريق الألعاب. وفجأة وبعد شهر من وجود اللعبة في الصالات، اللعبة بتختفي نهائيا من كل الصالات. ومش بس كده، ده كأن اللعبة ما كانتش موجودة أصلا. ولما الناس دورت عليها رغم ان في أعداد كتير لعبتها، كانت الصدمة اللعبة محدش أصلا اعترف بوجودها، ولا في سجل رسمي يقول إنها كانت موجودة، ولا حتى أصحاب الصالات اعترفوا بوجودها من الأساس. وتقال إنها في الأصل لعبة ألمانية صنعتها شركة اسمها سينوسلاشن، وتعدلت ونزلت في أمريكا، ولكن اسم الشركة دي برضو ما كانش له وجود نهائيا. واخر معلومة حابب اضيفها قبل ما اختم الفيديو ده، ان معنى اسم اللعبة مخيف جدا جدا، لان بولوبيوس ده اسم عالم يوناني مختص في التشفير والكود سيستم. والاغرب كمان ان اسم الشركة الالمانية اللي فيه ناس ادعت ان هي صنعت اللعبة معناها باللغة العربية محو الحواس، يعني صباح الرعب يا صديقي.